نشوفو اليوم الصفحة 143 عندنا écriture et copie. يقولك repasse sur la lettre V. la lettre V عطينا لك هنا دوز فوق منها باش كتعود على الكتابة ديال الحرف V. V ماجيسكول قد دوز عليها وتحاول انك ترصي يدك باش تجي الكتابة مزيانة. هنا ندوزو نديرو هاد في مينيسكول و في ماجيسكول. نتوما تكملو هادي كامل باش ميجيش الفيديو طويل. نوقف حتى هنا هي في مينيسكول بحال اللي كتفتلها. وتكمل. هنا نشوفو في ماجيسكول شوفها كتبدا من هنا وكدور كتجي لهنا وتفتل. تكمل. هنا فاليري هي اسم شخصي داكشي علاش كيكون ماجيسكول. غتعاودها هنا وهنا وهنا. هنا او فنزويلا. فنزويلا هي دولة في أمريكا اللاتينية. ديك او فنزويلا في فنزويلا. فالنتين اسم شخصي ديما كنديرو واخا مكيبداش في الأول ديال الجملة فالنتين ولا هاد فيكتوريا. اسماء شخصية ديما كنبداو ماجيسكول. غون هاد فالنتين هذا الشخص. غون فيزيت يعني يزور. غون فيزيت ا فيكتوريا يزور فيكتوريا. ندوزو برودكسيون دو ليكري إنشاء. نشوف شنو مطلوب منا. برودكسيون دو ليكري اش كيقولك؟ ياك فواسي ان تكست. هذا واحد النص كي اكسبليك اللي كيشرح كومون بلونتي ان اربر كيفاش نزرعو شجرة. هما كيبانو لك المراحل. لي زيتاب سون دوني دون لو ديزوردر. هاد المراحل ديال الزرع ديال الشجرة معطينا ما مرتبنش. اونتي دون دي ديسان استعن بهاد الرسومات. غيكري شاك ايتاب دون لوردر باش تكتب كل مرحلة بالترتيب الصحيح ديالها. هنا قال لك نشرحوهم بعدا وانت تعرف الترتيب راسك. تيغوبوشخا لو ترو يعني عتسد داك الحفرة. اون تاسون فورتمون بالضغط بقوة على الأرض. لا تير أو بيي دو لاربر يعني في أسفل الشجرة. تبرك مزيان برجليك باش تسد هذاك الحفرة الكبيرة. هنا قالك tu feras un trou dans le sol. عدير واحد الحفرة في الأرض. 2 à 3 semaines جوج وحتى 3 سيمانات avant la plantation قبل الزرع. قبل ما تزرع هذيك الشجرة عندك 3 سيمانات ولا جوج خصك تكون داير الحفرة. هنا تيبلاصخا لاربر عدير الشجرة اون ايطالون وخصك تطلق لها بيان لي غاسين. تطلق لها مزيان العروقة ديالها يعني ما تخليهمش مكمشين حيت كيتباعو بديك الشتائل اللي كيكونوا دايرين في واحد الميكات صغيره كيكونوا العروقه مجموعه. انت خصك انك تطلق لها العروقه باش يمشيو في الارض. هنا تي ميترا دو لونغري خصك دير الاسمده او فون دو ترو وسط داك الحفره لو جور دو لا بلونطاسيون داك النهار اللي غادي تزرع فيه. يعني ملي تكون كتزرع دير شويه ديال الاسمده باش كتسخن الجذوره ديال ديك الشجره. اذا شنو العمليه الاولى اللي كتبدا هي tu feras un trou. هي هذه العمليه الاولى انك دير واحد الحفره جوج حتى 3 سيمانات قبل الزرع. العمليه الثانيه هو tu mettras de l'engrais انك دير لانغري. هو اللي كنشوفو دابا هنا في الصوره. هو دار الحفره موراها كيدير ديك الاسمده.
tu mettras de l'engrais. هاد الجوج هي هادي. العملية الثالثة تبلاصخا لاربغ، أنك تحط الشجرة وتطلق لها العروق ديالها، هي هاد الصورة هادي تبلاصخا لاربغ. والعملية الرابعة هي كتبقى تدك برجليك ديك يعني تيغوبوشخا لا. إذا غنديرهم دابا بالترتيب نكتبوهم. نقولو الأولى شناهي هي tu feras un trou ندير واحد الحفرة dans le sol في الأرض. جوج حتى ل3 سيمان 2 à 3 semaines avant شنقولو la plantation. اختار الجملة الثانية، العملية الثانية اللي هنا ياك tu mettras de l'engrais يعني الأسمدة. كنقولو حتى بالدارجة لانكري، الفلاحة كيمشيو يشريو لانكري au fond داخل du trou داخل الحفرة le jour de la plantation يوم ديال الزرع. الجملة الثالثة tu placeras أنك توضع تبلاصي تبلاصي الشجيرة ولا الشجرة l'arbre الشجيرة كتسمى l'arbuste l'arbre en étalant plutôt en étalant يعني تجبد bien les racines تفتحهم الجذور ديالها. هنا الجملة الأخيرة والرابعة هي تيغبوشخا كتبقى تدك سد لو ترو باش كتسدو بديك الرملة اللي حفرتي أصلا اون طاسون أنك تبقى تبرك بقوة اون طاسون فورتمون الأرض ديك التراب لا تيغ au pied de l'arbre يعني في أسفل ديال الشجرة. هنا لتحت عندنا لا ديكتي اللي فتح عليك الأستاذ ديالك غادي تكتبو في هذا المكان هذا. هذه هي الصفحة 143 كملناها.